فيلم سيف رالف أو أنقذ رالف هو فيلم قصير يحكي عن معاناة أرنب في عمله كأرنب تجارب لمسحوقات التجميل، وحقق هذا الفيلم ملايين المشاهدات في العالم، وأصبح من بين أشهر الترندات على تويتر ومنصات التواصل الاجتماعي. وهذا الفيلم عبارة عن فيلم وثائقي قصير مع أرنب ينقلنا من خلاله رالف وهو أرنب خلال فترة عمله، وكيف يتم إنتاج مسحوقات التجميل على حساب معاناة الحيوانات. ويظهر هذا التعذيب في مظهر الأرنب رالف الذي أصيب بالعمى في إحدى عينيه وفقد قدرة السمع. وفي هذا الفيديو سنرى حقيقة هذا الفيلم وما هي رسالته، لكن قبل البداية لا تنسوا دعم الفيديو بالإعجاب والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. متابعينا أهلا بكم. قبل أن نرى حقيقة الفيلم وأسراره دعونا نشاهد مقطعا من الفيلم. في هذا الجزء من الفيديو يحاول الأرنب رالف تعريفنا بنفسه وكأنه يجري مقابلة مع محطة تلفزية. Alrighty, so my name's Ralph. I'm a rabbit, as you can see. بعدها يخبرنا رالف أن عينه اليمنى مصابة بالعمى وأذنه لا يستطيع السماع بها. I'm blind in my right eye and this ear. Can't hear nothing but ringing now. Yeah, it's annoying, isn't it? بعدها ينتقل المشهد إلى الحمام وهو يغسل أسنانه، ويحكي لنا رالف عن بعض المواقف التي تحصل خلال عمله، ويحك فروه باستمرار كدليل على تضرر فروه بسبب تجربة مساحيق التجميل عليه. I had my fur shaved and got chemical burns up and down my back. Kind of stings, eh? But it's not a big deal. It only really hurts when I like breathe or move around or whatever. Ah, yeah. Ow. Yeah, that hurts. But at the end of the day, I mean, it's okay. We do it for the humans, right? وينتقل مخرج الفيلم إلى المشهد الثاني الذي يحكي فيه رالف عن عائلته والتي كانت تعمل في نفس عمله، وهو تجربة مساحيق التجميل، وجميعهم ماتوا أثناء عملهم، ويظهر الحزن على رالف من خلال ملامحه. My daddy was a tester, my mum, my brothers, my sisters, my kids, all testers, and they all died doing their job. Like I will. It's okay. Testing is what we were born to do. It makes us rabbits happy. Yeah. يأتي بعد ذلك صوت الطرق من السقف والذي يدل على بدء ساعة العمل، حيث يسحب رالف من قبل أحد العلماء ويتم تقييده. Now I know it looks bad, but the way I see it, I'm doing my job. If just one human can have the illusion of a safer lipstick or deodorant or يظهر بعد ذلك المخرج مجموعة من الأرانب المقيدة والتي تطلب من طاقم التصوير الذي يرافق رالف أن ينقذهم، كدليل على أن العالم يشاهد معاناة هذه الحيوانات لكن لا أحد ينقذها. Can you ask him to get us out of here? Yeah, what will we see? Come on, Ralphie, just ask him to get us out of here. I don't want to die, man. Okay, Ralphie! Okay, I hear you. You can edit that out, right? Oh, here we go. Don't touch him! Shit! وبعد تجربة مادة التجميل في عين رالف السليمة ينتقل الفيلم إلى مشهد آخر يقف فيه رالف عكس الكاميرا كعلامة على فقدانه لبصره، وتهكم بعد ذلك رالف على شركات مستحضرات التجميل والدول التي تسمح بهذه التجارب على الحيوانات. Just like to say to everyone out there still buying animal tested cosmetics like eyeliner, shampoo, sunscreen, pretty much everything in your bathroom. Well, without you and countries that allow animal testing, I'd be out of a job. I'd be on the streets. Well, not the streets, more like a field, I guess. You know, like a normal rabbit. وهنا ينتهي الفيلم القصير الذي أنتج من طرف منظمة Human Society International، والذي يسلط الضوء على معاناة العديد من الأرانب والحيوانات الأخرى في المختبرات حول العالم، إما لغرض تجربة مستحضرات التجميل أو الأدوية.
فهذا الفيلم القصير سلط الضوء باستخدام دمية أرنب على موضوع شائك جدا، وهو التجارب على الحيوانات، خصوصا مجال التجميل. فلكي تضع المرأة الآيلاينر بعيونها أو البودرة في وجنتيها يصاب مقابل ذلك المسحوق أرنب تم تجربة المسحوق عليه، وذلك من أجل معرفة أضراره قبل إنتاجه وطرحه للأسواق. فجميع هذه الحيوانات تقتل في النهاية، وقبل موتها تفقد بصرها ويسلخ جلدها بسبب المواد السامة. وتطورت التجارب على الحيوانات خصوصا الأرانب، رغم أن الأرانب حساسة بشكل كبير للضوء، فهي تعيش بجحور داخل الأرض، وتتم التجارب على الأرانب بشكل كبير بسبب حجمها الصغير وتكاثرها بكثافة، بالإضافة إلى أنها حيوانات لا تسبب المشاكل أثناء التجارب، بل تظل ثابتة في مكانها رغم المعاناة. كما أن أعين الأرانب لا تذرف الدموع عند التجارب، وتتحمل عين الأرنب التجارب أكثر من مرة. بطبيعة الحال تقام التجارب على حيوانات أخرى كالقطط والكلاب والفئران، لكن في مجال التجميل تستخدم الأرانب بشكل أكبر. وقصة هذه التجارب بدأت في الأربعينيات من القرن الماضي، حيث ظهر اختبار يسمى بدرايز، والذي يكشف المواد السامة في مساحيق التجميل من خلال اختبارها على الحيوانات. ولكي يصبح المنتوج جاهزا للتسويق، على الحيوانات أن تجرب المساحيق بدون أن تصاب بأي أذى، فيتم تجريد الحيوانات من فرائها وتقييد اليدين والساقين بقوة، والبدء في تجارب تستمر لمدة 14 يوما. من الممكن أن يصاب الأرنب بتقرحات في العين أو العمى أو فقدان السمع أو إصابة الجلد بتقرحات. وقسوة اختبار درايز الذي اخترعه الطبيبين جون اتش درايز الذي سمي على اسمه والطبيب جاكوب ام أثارت قسوة هذا الاختبار جدلا كبيرا، خصوصا بعد تسريب تفاصيل هذه التجارب، فتم إيقاف التجارب على الحيوانات بسبب ضغط المنظمات. المشكلة أن التجارب لم تتوقف، بل تم تخدير الحيوانات فقط قبل التجارب لتخفيف الألم، واستمرت نفس التجارب لمدة طويلة. لكن بعد مرور الوقت وظهور وسائل التواصل فضحت شركات التجميل، واستطاعت منظمات حقوق الحيوانات والمستهلكين الضغط على الشركات لإيقاف هذه التجارب. وأول دولة بطبيعة الحال منعت التجارب هي أمريكا، واقتصرت هذه التجارب على الدواء فقط. الأدوية هي التي تجرب على الحيوانات في أمريكا. بعدها قامت أوروبا بمنع التجارب وحظر بيع مستحضرات التجميل التي تم اختبارها على الحيوانات. وبعد أوروبا قامت الهند في سنة 2013 بمنع التجارب أيضا، ومن يتجاهل القرار في الهند يواجه عقوبة السجن. الصين أيضا منعت هذه التجارب رغم تأخرها في القرار. أيضا الدول العربية تلتزم بهذا القرار، وجل الدول العربية تمنع التجارب على الحيوانات إلا في مجال صناعة الدواء، بالإضافة إلى أن أغلب الدول العربية غير مصنعة بل تستورد فقط. طيب، كيف تعرف الفتاة هل تم تجربة المستحضرات على الحيوانات أم لا؟ إذا أراد أي شخص معرفة المنتوج هل جرب على الحيوانات أم لا، عليك البحث عن شعار الأرنب في المنتجات، فكل المستحضرات التي لم تجرب على الحيوانات ستجد علامة الأرنب عليها. فإن وجدت الشعار على منتجك فاعلم أن هذا المنتج لم يمر بمرحلة التجارب على الحيوانات. أخيرا، رغم منع العديد من الدول التجارب على الحيوانات خصوصا الأرانب، لا تزال العديد من الشركات تقوم بهذه التجارب بشكل سري على الحيوانات، وتقتل المئات منها سنويا في المختبرات. كل هذا من أجل إسعاد المرأة بمسحوق تجميل آمن. وإلى هنا نكون قد وصلنا إلى نهاية الفيديو. ما رأيكم أنتم بهذه التجارب؟ وهل تظنون بالفعل أن التجارب ستتوقف؟ اتركوا لي رأيكم في التعليقات. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. أشكركم على حسن المتابعة. إلى موضوع آخر إن شاء الله.